بسم الله الرحمن الرحيم. يا أول يا آخر يا رافع الدرجات، يا عفو يا غفور يا رافع الدرجات، يا قائم يا دائم يا رافع الدرجات، يا ذا العزة والسلطان، يا ذا العزة والسلطان، يا أحد يا صمد يا رافع الدرجات، يا تواب يا أواب يا رافع الدرجات، يا باعث يا وارث يا رافع الدرجات، يا طالب يا غالب يا رافع الدرجات، يا ذا العزة والسلطان، يا ذا العزة والسلطان، يا طهور يا شكور يا رافع الدرجات، يا مجير يا منير يا رافع الدرجات، يا لطيف يا خبير يا رافع الدرجات، رب ابن لي عندك بيتا في الجنة، رب ابن لي عندك بيتا في الجنة، حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. لا إله إلا الله العليم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات والأرض رب العرش الكريم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب ذو الجلال والإكرام، وأتوب إليه من جميع المعاصي والذنوب والآثام ومن كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكاتي وخطراتي وانفاسي كلها دائما أبدا سرمدا، من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم، عدد من أحاط به العلم واحصاه الكتاب وخطه القلم، وعدد ما وجدته القدرة وخصصته الأرادة، ومداد كلمات الله، وكما ينبغي لجلال وجه ربنا وجماله وكماله، وكما يحب ربنا ويرضى. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أول يا آخر يا رافع الدرجات، يا عفو يا غفور يا رافع الدرجات، يا قائم يا دائم يا رافع الدرجات، يا ذا العزة والسلطان، يا ذا العزة والسلطان، يا أحد يا صمد يا رافع الدرجات، يا تواب يا أواب يا رافع الدرجات، يا باعث يا وارث يا رافع الدرجات،
يا طالب يا غالب يا رافع الدرجات يا ذا العزة والسلطان يا ذا العزة والسلطان يا طهور يا شكور يا رافع الدرجات يا مجير يا منير يا رافع الدرجات يا لطيف يا خبير يا رافع الدرجات رب ابن لي عندك بيتا في الجنة رب ابن لي عندك بيتا في الجنة حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم لا إله إلا الله العليم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات والأرض رب العرش الكريم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه من جميع المعاصي والذنوب والآثام ومن كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكاتي وخطراتي وانفاسي كلها دائما أبدا سرمدا من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم عدد من أحاط به العلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم وعدد ما وجدته القدرة وخصصته الأرادة ومداد كلمات الله وكما ينبغي لجلال وجه ربنا وجماله وكماله وكما يحب ربنا ويرضى قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد